رمضان راه على الابواب البنات، ولازم نقو ديارنا، نقو ماعينا، نقابلو الشهر الكريم، يعني نشرو حوايج جدد. ومشي غير في رمضان، يعني باش تنقي ماعينك لازم في العام على سائر الايام. شوفوا البنات، اليوم جبت لكم واحد الخلطة تنقوا بها ماعينكم يرجعوا يبريوا، يرجعوا جدد كيما راني نقول لكم البنات. Surtout اللي عندها حساسية من les produits chimiques، اللي يديها يضروها، عندها اكزيما ولا، نقول لك جربي هذه الخلطة هايلة. هي صح تحكي شوية، ماشي ما تحكيش، بصح تخرج لك ماعينك يبريو بلا ما تاثر فيك، بلا ما تضرك. شوفوا فيها البنات، رابو شوية صابون، عندي هنا طرف صابون، ما نرابيش كامل، غير شوية، واحد الربع من هذا الطرف تاع الصابون، سكرفجوه هكا في سكرفاج. نحطو خير في كسرونه، ما ساعدتنيش الكيكوطه. نزيد له هنا مغرف تاع خميره تاع الكسرة تاع العجين، نزيد له هنايا مغرفه كبيرة معمره تاع حمض السيتريك، acide citrique. كيما راكم تشوفوا هنايا زدت له مغرف ثاني بيكربونات. نجيب شوية ازيز تاع الماعين وندير الماء السخون. شوفوا كيف يتفاعلوا هذوك المواد حتى يفيضوا. لا جاتك الكسرونه صغيرة ديري فيه حاجة كبيرة. Déjà انا فاض لي الصابون كيما راكم تشوفوا معيني هنا، راكم تشوفوا الصفوريه، ما همش مسخين بزاف بصح شوية. هذه الكسرونه اللي بغيت نوريها لكم، هذه اللي راهي في حاله. شوفوا هنايا ثاني دي القدرة، كاع هاد الصفوريه اللي راهي فيهم نحيها ونقيهم، نرجعهم يشعلوا البنات. هذا الجوان تاع الكيكوطه. المهم غسلت كاع الماعن تاوعي تاع ال inox، عندي غير دوك زوج كسارين وواحد الطاجين مرميطه صغيرة تاع. تشوفوا البنات كيفاه نحك بهذا الاجاكس، كيما بكري كنا نحكو به، نديرو غير الصابون، بصح دوك تزيدي له هذا المقادير اللي قلت لكم عليهم، ينقوا الماعين ويرجعوهم جدد البنات، والله غير يرجعوا يبريو. شوفوا ن appliquer كاع هذاك الخلطة على الماعين تاوعي كامل، نفوت كاع الماعين ونخليهم شوية ونعاود نرجع نحكهم. المهم ما خليت كسارن، ما خليت طواجن، ما خليت قدور، ما خليت كيكوطات. اليوم نهار الحك تاع الماعين يرجعوا لازم جدد. ماشي شرط البنات تشرو كل عام او رمضان جا، ماشي شرط نشرو، معليش نشرو حاجة برك، ولا ماشي تشري كاع ماعين جدد وتقيسي ماعين كم ماعيني جدد. انا على نروح نشري غير نقي ماعيني يرجعوا يشعلوا. الله الله، كيما راكم تشوفوا ما خليت قلت لكم قدره، كسكاسها، الكيكوطه، الطواجين، الكسارين، درت لهم كاع ديك الخلطة اللي خدمتها كيما راكم تشوفوا. من بعد نقيتهم، قبضت حك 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 حك، ما خليتش، حكيتهم. المهم الفيديو سرحته هنا ما شفتوش كيف حكيتهم. ودي ساعة وشي وانا معاهم. شوفوا كي ولاو يبريو البنات، حكيتهم بداك الاجاكس حتى ولاو يبريو. قلحت في الاول اليدين تاع الكيكوطه، اني نرجح فيها دروك، نديرها بالتورنيفيس نلصق ديك اليدين تاوعها، ورجعوا معيني جدد. الله الله عليهم كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيكوتي تاع ال inox كي راهي تبري، رجعت مراية تشعل تشعل. هذه الخلطة هايلة البنات، جربوها جربوها، ديروها كاع لصوالحكم، ماعينكم، سبابيلكم. المهم الحاجة تاع ال inox تاع الالومنيوم، الحاجة اللي لازم تتنقى نقيها بها، و évitez les produits chimiques. كيما راكم تشوفوا راني نلصق في اليدين تاع الكيكوطه وراهي عجبتني، راني فرحانة نروح ونجي ونعاود نشوف معيني. فرحوني فرحوني، رجعوا جدد البنات. ان شاء الله نتوما ثاني ديروا هذه الخلطة ونقوا معيناتكم. ماشي نقول لكم انا خلطه سحريه سحريه زعما ديريها ووحدهم يخرجوا، لا لازم شوية حك، لازم تبردي شوية، كسلي عظيماتك ويدياتك، نقي. شوفي كيف ولاو يبريو البنات، شوفوا ما شاء الله عليهم. هنا راني ندير، شوفوا حتى الصفاره راهي تبري.